وسهلا، مرحبا بكم. توا نص النهار، 9 دقائق على موزايك FM. تحية لكم وين ما كنتوا تسمعوا فينا. نسلموا على في كراهبهم في زينة، طريق السلامة للجميع. تصاورهم عبات وسائل التواصل الاجتماعي. نعمل تليفون مباشرة لهولندا. سناء بالزين، ألف مبروك وأهلا وسهلا، مرحبا بك. يعيشك، عسلامة هادي، عسلامة الناس الكل، إن شاء الله نهاركم زين وفرحة وطاقة إيجابية على موزايك FM، ومولد مبروك. يعيشك، ألف مبروك، مبروك ما عملت. يعيشك يعيشك. معناتها بشكل مفاجئ عرفنا أنه سناء تزوجت بشكل مفاجئ. وشوية بالمخر. وشوية بالمخر. خاطر je l'ai pas annoncé، اي شوية بالمخر، je l'ai pas annoncé tout de suite. تلهينا من الاول، معناها on était في ال voyage de noces وكل شيء، وخطفنا شويه، ومن بعديك le temps de partager شوية les photos et tout. توا معناها القراب قراب يعرفوا bien sûr، mais توا قاعدين يسمعوا في تونس et tout. العرس وقتاش صار سناء؟ Bah, صار officiellement عنده quand même 2 mois. Et puis, بعد il y a eu la célébration et tout، معناها عملنا une fête مع العائلة هوني، عائلة ألكسندر وصحابنا اللي هوني. Malheureusement avec le Covid et tout، on pouvait pas inviter من تونس. Et puis بعد عملنا كيف كيف معناها une deuxième célébration، اللي ما نجموش يجيو المرة الأولانية. ماك تعرف فما les restrictions، يقول لك عندك un nombre limité نتاع عباد ينجموا يجيو un endroit. Donc عملنا deux célébrations، واحدة officielle في City Hall كيما نقولوا البلدية، والأخرى اللي عملناها القراب قراب quoi. به، ألف ألف مبروك. الحاجة اللي شفناها أنه هبطت تصاور بما يوحي بأنه الزواج مضيق جدا، بشكل مضيق. هي تصور c'est un petit peu، ما نعرفش، ça se fait، معناها c'est en vogue توا، ولاو يعملوا les photos de couple وكل شيء en dehors معناها من العرس هو بيدو. Donc c'était quelques photos de couple لينا احنا. اه، هذوك تصور shooting، ما هم تصور العرس الرسمية معناتها. لا لا، on pouvait pas faire تصور العرس الرسمية déjà en plein air، خاطر توا avec le Covid هوني les mesures نتاع ال sécurité ياسر صعب. Donc حتى par exemple City Hall normalement يرفع 50، on pouvait pas inviter plus que 13، donc on était obligé باش اللي ما نجمش يجي الغاد يجي quand même un autre endroit، كيما في تونس، ما نعرفش توا، j'imagine هكاكا معناها. تصور العرس باش تهبطهم ولا باش تخليهم الشخصية اللي كنتي؟ والله مازلت ما نعرفش honnêtement. تعرفني معناها je suis pas très Facebook وانستغرام، ساعة جملة ما عادش نستعمله، مش انا حليته جمله. Et si j'ai le temps, et pourquoi pas. به. Mais honnêtement, بالحق لهين، معناها كي تبدا حياتك معبيه، وقتك معبي، ال social media تولي حاجة زايده، تولي معناها juste moyen تاع خدمة ولا باش تعدي une information اللي لازم تتعدى، باش العباد اللي par exemple عندهم الحق bien sûr يعرفوا شنو جديد، شنو حاجة importante جرات، عبد يهبطها. سناء، بالنسبة لالكسندر، انا نتذكر كي شفت التصوير قعدت نشبه، نعرف وما نعرفوش، نعرف وما نعرفوش. ذكرت انه عمناول ولا اللي قبلها جانا الموزايك، جينا انت وياه، وقتها كان هو مستدعي في واحدة من التظاهرات اللي انتم منظمينها وقتها، رستم Foundation، وكان موجود معاك، معناتها قدمه لنا العروس. الكسندر جوستاف فان بريمن هو d'origine hollandaise، mais en même temps بوه half Indonesian، معناها بوه عنده des origines من اندونيسيا وامه هولنديه، ويعيطوا له the Peace Singer، مغني سلام. عرفتوه في روحانيات، جاي عنده عامين، اكثر من عامين لتونس en fait. Et depuis, on l'a invité, et je l'ai invité pour des retraites spirituelles. عملنا des événements في تونس، عملنا من بعد un événement ensemble en Espagne، عملنا un tournage في كامرون. Donc قعدنا quand même نخدموا بالكدا بالكدا مع بعضنا، c'est très bien connu depuis 2 ans. Et voilà. وقتاش بدات قصة الحب؟ الحب، bon، مش باش نكذب عليك نقول لك coup de foudre واول مره ساعه، معناها on n'était pas جمله، معناها c'était pas le cadre، كل واحد عنده حياته وكل شيء. Donc on est devenus amis. Et puis honnêtement، انا وقتها j'étais seeker، معناها عندي ال recherche نتاعي لل maître spirituel، المعلم الروحي. Donc مشيت لتركيا، مشيت لايران، مشيت لمصر، نلوج على معلم روحي، ما لقيتش. Donc طلعت en Espagne. Et c'était son maître spirituel à lui, Abadji, qui m'a guidée pendant une année. D'ailleurs, سكنت عام في اسبانيا نقرا عنده كل شيء، تعلمت ال méditation، ارتقاء في الوعي، ما نجمش نفسرها autrement. Spiritualité en fait، احنا نقولوا روحانيات، mais c'est plutôt la spiritualité, voilà. Donc Et c'est grâce à ça qu'on s'est connus بالقدا بالقدا، مش باش نقول coup de foudre والحكايات هذيك. On a pris notre temps جوج et دنيا حبت، ربي حب، الحمد لله يا ربي اللي طلع معناها عبد باهي بالقدا وطلعنا نتفاهموا. On a les mêmes activités, la même vision, on est ensemble توا. باهي. لانك حكيت على انستغرام، الانستغرام نتاعك مازال مكتوب عليه سناء بالزين رستم، donc خاطر مشينا عملته. C'est aussi simple que ça en fait. معناها je peux même pas y accéder. Et puis les pages Facebook pareil، معناها فما des pages اللي مانيش انا عملتهم، هشام كيف كيف. Et honnêtement معناها je vois pas علاش باش نبدلوا حاجه جرات. انا وهشام كنا مع بعضنا. D'ailleurs نحبوا بعضنا برشا مازلنا. On est en très bons termes. C'est mon meilleur ami. اللي يعرف من قبل ويعرف ال couple بالقدا، هشام كل شيء، معناها هشام خويا وبابا و mon meilleur ami. D'ailleurs, il a béni la relation ou le fait qu'on soit séparés, ça n'a rien changé راه. عندكم قديش منفصلين سناء؟ عندنا pratiquement عامين اللي on n'est plus ensemble. انا ماك تعرف انت اجراءات الطلاق في تونس وكل شيء، le temps que ça a pris. Donc officiellement عندنا عام مطلقين. Mais قبل on n'était plus ensemble pendant une année, on travaillait ensemble, نخرجوا مع بعضنا normal. عندنا برشا خدمة مع بعضنا في رستم Foundation. Il m'a encouragé معناها pour faire mes propres retraites. شجعني بالقدا زاده باش نطلع لاسبانيا ونقرا ونتعلم ونقدم وكل شيء. علما سناء، علما سناء وانه قصه الحب اللي ما بيناتك انت وهشام رستم تقدمت على اساس قصه معناتها حب كبيره برشا واستثنائيه نظرا لفارق السن اللي ما بيناتكم وقديش كنتم متفاهمين وكسرتوا كل الحدود والكليشيات المعروفه، وقعدنا ننظروا الى القصه هذه بشكل مثالي، لكن رغم انكم متشبعين بالروحانيات يبدو انه قواعد الزواج عندها سيناريوهات اخرى. قواعد الروح هي باش نقول، خاطر عقود ارواح. توا روحي وروح هشام، هو ديما يقولها، معناها à chaque fois يسالوه يقول لهم twin flames، الروح من الروح، معناها توأم روحي. كي نقول mon ange، ملايكة، كان يحمي فيا ومازال يحمي فيا ومازلنا en très bons termes الحمد لله يا ربي. معناها il m'a même envoyé un cadeau de mariage et tout. الارواح خالقه من بعضها وعندنا une mission، مسيره وبرشا عمل الحمد لله يا ربي اللي اقوى بياسر من relation تاع عرس. انا وهشام حابين نجيبو صغار، معرسين عنا 7 سنين، كي ما جبناش صغار قلنا ميسالش نحطوا جهدنا ووقتنا وكل شيء في الجمعيه، في رستم Foundation، باش نعاونوا صغيرات. الحمد لله يا ربي هزينا كادوات برشا صغار في برشا بقايع، في راس العام، في rentrée scolaire، في العيد. معناها normalement ما يتحكيش، ما نحكيش لروحي راهو ma petite personne، mais نقول هشام عمل parce que c'est un très grand homme، معناها بالحق عاون برشا عباد وعمل برشا حاجات باهيه، والخدمه هذيك عوضت شويه mais ما عوضتنيش انا en tant que femme. هو خزر هشام، il est tellement généreux et tout، قال لي سناء مازلت صغيره وحياتك مازالت قدامك وانا ما نجمش نجيب صغار وانت عندك الحق باش تعاود حياتك، نفرح لك وكل شيء، نكملوا نخدموا مع بعضنا، on est en très bons termes, mais voilà، معناها كل واحد عنده حياته الخاصه. C'est ce qui fait qu'on s'aime encore, on se respecte énormément. الحمد لله يا ربي، معناها ما صاب العباد الكل هكا يخلطوا لل صافي صافيين، معناها مش نحبك خاطر متاعي ولا نحبك خاطر على ذمتي ونعذبك، لا، نحبك، نحب لك الباهي اللي كنتي مصلحتك، وكان مصلحتك مش معايا نحرص باش تبدا انت فرحان. C'est ça le vrai amour. Donc cet amour inconditionnel est tellement rare. نعرف راهو مش العباد الكل باش يفهموا، فما عباد qui m'ont critiquée، قالوا كيفاش وكيفاش. اكثر كلام وجعك على وسائل التواصل الاجتماعي او قلقك او نرفزك شويه او ما قلقنيش وما وجعنيش وما نرفزنيش. اكثر كلام ضحكك؟ Même pas، والله لا. كي نبداو في مسيره السلام. عبد يلوج معناها tout ce qu'on fait, les retraites spirituelles وكل شيء، باش نوصلوا الوعي نتاع سلام وحب، وحب غير مشروط. حب غير مشروط معناها حتى كي تعمل لي حاجة باش تضرني ما نتقلقش، خاطر نعرف راهو كله من عند ربي. هذايا étape نتاع وعي الصوفية خلطوا لها. ثاني حاجه، السلام يبدا من داخل. كي نبدا انا متصالحه مع ذاتي وما عندي حتى مشكلة مع حتى حد، ما يهمنيش. علاش؟ خاطر انا من داخل فرحانه. اما سناء، انا نقرا شوية في وسائل التواصل الاجتماعي، بعد اذنك، يتقال انه الزواج مثلتوا علينا زواج الحب وكل شيء، لكن هو زواج مصلحه، وانه سناء كانت حاشتها معناتها بهشام رستم باش تعمل ادوار وتولي ممثلة confirmée وكل شيء، وهشام رستم كان عمري لا لوجت باش نشهر شو خدمت ولا باش نولي ممثلة confirmée ولا حاجه. هذه انت تعرف، عملت زوج مسرحيات، عملت ستة افلام، لنهار هبطت وحكيت عليهم وقلت انا وانا معناها حتى les fois اللي on était invité dans un festival ولا حاجه، مانيش كاللي قاعدة نشهر ونعمل في com وكل شيء. J'ai gardé ma vie privée، هذيك اهم حاجه. D'ailleurs l'échec معناها انت الوحيد اللي بالحق عرفت ال couple في les médias واللي جيت وشفتنا كيفاش عايشين simplement، ما عندناش روايق، y a pas de chichi، مانيش في star system جمله. شفتنا معناها كيفاه اي اكثر couple، شو نقول، معناها peace and love. Ça n'a jamais été un but لا باش نولي ممثله. كان حبيت راني عم ناول في مصر، j'ai été invitée مع خالد يوسف معناها pour un très grand rôle اللي في فيلم قاعد يتصور en partie en Espagne، تو تسمعوا به. Et j'ai dit non. علاش؟ خاطر حياتي personnelle اهم، وخاطر avec Alexandre on a décidé باش d'investir plus de temps dans la famille. Donc هو قال لي لا يفك عليك. Donc اليوم حياتك الجديدة في هولندا بالاساس؟ En Espagne بالاساس. توا ال passage هذايا في هولندا en fait c'est parce que tout d'abord il y a la famille هوني، donc اسهل معناها pour un passage من دنيا لدنيا اخرى باش يبدا عبد entouré quand même، عنده ال famille نتاعو et tout. On avait une maison d'hôte en Espagne, on a commencé des projets الغادي et tout. Mais توا pour le moment avec le Covid واللي قاعد يجرى في الدنيا، العباد الكل قاعدين يلوجوا على un nouveau mode de vie، على عيشة مبدلة، على حاجات ال retour لل basique، الحاجات simples والحاجات les plus importantes، اللي منهم ال famille، العائلة، اللي فيهم حريته، العبد معناها يبدا libre في بقعة اللي يبدا فرحان فيها et tout. هاك شفت بالكوفيد العباد خسروا 6 شهر في ديارهم، لا خدمة تنفع لا فلوس تنفع، في الاخر بالكل العبد ما يقعد له كان راحة باله. Donc il doit investir en ça en dehors من les critères de la société. واضح. احنا من كل قلبنا نتمنى لك السعادة ونتمنى لك الصحة والفرحه، وان شاء الله ربي يهنيكم، ونشكرك برشا برشا سناء بالزين. اللقب نتاع راجلك من صعيب وطويل وما نجمش نقولوا. انا en fait ندلل عليك باش نقول لك هذه depuis le temps qu'on se connaît هي سناء الزين، الزين. اه، سناء الزين، اه سامحني، اي عندك الحق، سناء الزين. تعيطي بالزين، mais réellement bon ça dérange pas. توا وليت سناء فان بريمن، صعيب برشا برشا. نفضل الزينة. Mais bon خير من زوجة هشام رستم، خاطر ربي يفضله ويطول عمره ويا ربي معناها يعطيه نجاح على نجاح وكل شيء. Sa carrière c'est pour lui, son nom c'est pour lui. انا réellement ما عندي ما نربح منه، ما عندي ما نهز من حكاية اسم مش اسمي انا. من اللي بديت نقول لهم سناء الزين. علاش؟ خاطر طريقي معناها في الروحانيات وفي العمل الجمعياتي وفي ال spiritualité حاجه، وال carrière نتاع هشام هذيك حاجة خاطيتني جمله. واضح. مرة اخرى نقول لك الف مبروك، يعطيك الصحة سناء الزين، شكرا لك.